واحد وجدي عاطلة وصله يقرا قران وذبون العالم فلوس. ففتت انا بطريقي، سمعته يقرا قران، شو يقول؟ جاسم تسمع؟ سمعت بس لحن، قلت خل ارجع، شلون ما سمعت ولا كلمه. رجعت علي، شنو الموضوع؟ دنيت شوية يعني. كان يمكن براسي فد شيء، ناس تروح وتجي. فلوس. على الفيس امشي. خلنا ادنا شوية عليه. إيه، دنهم راح يدنون. قربت عليه شوية. دنيت هيك، قلت شنو السالفة؟ باوع لي ايش قال؟ وقال قلت سمعت وقال، هذا قاعد يحكي بس انا الظاهر ما جاي افرزن الكلام. قلت ما ابي هالشيء، مو يكون اذا قرأ القران فصلته ودخل قاعد يم انا ايش عندي؟ فجيت قعدت يمه، باوع عليك ايش قال؟ صدق الله العظيم. شال غرضه وقام.